أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر ألم تر ألم تر ألم تر إلى الذين إلى الذين ألم تر إلى الذين ألم تر إلى الذين تولوا قوما تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له فيحلفون له
فيحلفون له ويحلفون له كما يحلفون كما يحلفون كما يحلفون كما يحلفون لكم لهم ويحسبون ويحسبون أنهم على شيء أنهم على شيء